السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة خواطر صيدلي. إن شاء الله نتكلم اليوم عن أشربة السعال أو منتجات السعال. السوق مليان من هذه المنتجات، وهذه بعض المنتجات التي بتشوفوها هذه موجودة في السوق اليمني. طبعا بعض فيها في الصيدليات، يعني ممكن نقول ضعف هذه المنتجات أو أكثر. طبعا يجي أقراص، يجي شراب، يجي أمبولات، وإن شاء الله نحاول نلم الموضوع بحيث أنه هذه تؤرق الصيدلاني بالذات الخريج أثناء الممارسة أو أثناء بعد التخرج بداية العمل في الصيدلية. كلنا نعرف السعال أنه رد فعل فجائي نتيجة لطرد أجسام غريبة من الجسم، قد يكون ضار أو مرهق إذا كان سعال جاف أو تحسسي، وقد يكون نافع إذا كان السعال طارد للبلغم أو سعال برودكتيف أو منتج للبلغم. كلنا نعرف أنواع السعال، يا أما يكون برودكتيف كف سعال منتج للبلغم، وهذه نعمة بحيث أنه نصفي الصدر من البلغم ويساعد المريض على التنفس ونستخدم هذا الشيء، يا أما اكسبكتورنت طارد للبلغم، يا أما نستخدم ميكولايتيك أو سكريتولايتيك المذيبات للبلغم مما يسهل خروج هذا البلغم. النوع الثالث من السعال التحسسي أو الإريتيتنج كف، وهذا ناتج عن استنشاق الغبار، التراب، طبيعة عمل الإنسان، التحسس من أشياء معينة كالعطر والبخور وغيرها عند التعرض للروائح أو حتى للبرد. إذا تعرض واحد للفحة برد ممكن يتحرك عنده السعال التحسسي. لما ندخل على المنتجات الآن بشكل سريع، لأنه معنا 10 دقائق إن شاء الله نلخص الموضوع كامل في 10 دقائق. نبدأ عن الأصناف الموجودة في السوق لعلاج السعال. هي 3 أشياء باختصار، يعني يا إما للسعال الجاف، يا إما للسعال البلغم، وفي بعضها مخلوطة بلغم وجاف وهنتكلم عنها عند عرض المنتجات، أو نلقى السعال التحسسي في منتجات للسعال التحسسي. وآخر حاجة ممكن نلقى أدوية السعال مع توليفات أو خلطات البرد والزكام. ممكن نلقى مثلا الشراب مثلا طارد للبلغم، مضاد للحمى، مضاد للزكام، ومضاد للسعال الجاف أو السعال البلغم. وهذه الأصناف ممكن تكون نلقى مثلا في تركيبات معينة: دوكسيلامين مضاد للحساسية، برومهيكسين طارد للبلغم، أسيتال سيستين مذيب للبلغم عفوا، لوراتيدين والديسلوراتيدين والسيتريزين والليفوسيتريزين هذه كمضادات للحساسية، سودو إفيدرين والفينايلفرين زي ما كلنا نعرف مضاد للاحتقان. وممكن نلقى الكلورفينرمين مع هذه كلها ممكن نلقاها مع الباراسيتامول والأيبوبروفين تحت مسمى لعلاج البرد والزكام أو أعراض البرد والزكام، وأغلبها بتكون أقراص، وفي بعض الأحيان نلقى شراب للأطفال. هذا نوع من المنتجات الموجودة في السوق. في منتجات موجودة في السوق تحتوي على الديكستروميثورفان أو الكودايم فوسفات أو التوبيميريت أو النسكابين. هذه الأربع الأصناف إذا لقيناها في أي منتج نعرف أنه المنتج هذا للسعال الجاف. إذن ممكن نلقى أدوية السعال في خلطات البرد والزكام، ممكن نلقاها على شكل مضاد للسعال الجاف تحتوي على ديكستروميثورفان أو كودايين أو توبيميريت أو النسكابين. هذه الأربع الأصناف إذا لقيناها في أي منتج للسعال اعرف أنه للسعال الجاف. النوع الثالث هو للسعال البلغم. المنتج للبلغم هو الشقين: يا إما يكون طارد للبلغم زي الصوديوم ستريت والجوي بنزين والجليسريل جوي كولايت، أو يكون مذيب للبلغم الذي هو سكريتولايتيك أو ميكولايتيك مثل البرومهيكسين والأمبروكسيل والمنتجات العشبية مثل الآي في وغيرها. إذا لقينا هذه المواد نعرف أنه المركب هذا طبعا إضافة إلى الأمبروكسول والبرومهيكسين والأسيتايل سيستين والكربوسيستين، هذه الأصناف نعرف أنها من طاردة أو مذيبة للبلغم عفوا، والإكسبكتورنت التي تكلمنا عنها طارد للبلغم. في ملاحظة بسيطة في طارد ومذيب للبلغم أنه حدة السعال بتتحرك مع شرب شراب الذي يحتوي على طارد للبلغم أكثر من مذيب للبلغم الذي هو الميكولايتيك، نتيجة أنه بيعمل إريتيتنج أو عملية تهيج أو يعني استدراك السعال بحيث أنه المريض يخرج البلغم هذا الذي بيضايقه في صدره ويمنع من سلاسة التنفس لدى المريض. طبعا الميكولايتيك عمل انه بيفكك جزيئات المخاط بحيث يسهل اخراجها، اما الاكسبكتورانت فبيهيج منطقة المجاري التنفسية ليخرج البلغم. وهذه الفرق بين الاكسبكتورانت والميكولايتيك باختصار شديد.
السعال التحسسي باختصار انه لو بتلاحظ هنا الابيدون واغلب مركبات السعال التي بنشوفها الان تحتوي على الكلورفينرمين والانتي هيستامين كتوليفة او خلطة. هذه بتساعد على التخلص من التحسس او السعال التحسسي، والذي سببه تحسس معين من مادة او غبار او تراب او برد او غيره من المحفزات او المهيجات للسعال التحسسي الذي بيكون زي النوبات. اختصارا للوقت عن ندخل في المنتجات بسرعة، لأنه الآن معنا 5 دقائق، باقي معنا 5 دقائق نستعرض المنتجات. لو بنلاحظ ملاحظة في دقيقة واحدة، أنه أي شراب سعال يحتوي على طارد للبلغم أو مذيب للبلغم مع مضاد السعال الجاف لا يصح أنه يكون نثبط السعال ونخرج البلغم. لذلك أول ما تشوف الكوداين أو الديكستروميثورفان أو النسكابين أو التوبيميريد في توليفة سعال، اعرف أنه للسعال الجاف وليس للبلغم، حتى وإن كتب فوق الباكت طارد للبلغم مذيب للبلغم، لأنه هذه المواد بتثبط السعال مما يصعب إخراج البلغم. لذلك لا تصرفها إلا لمريض السعال الجاف وليس السعال البلغم. في ناس يقول لك أنا شكيس بلغم ولا جاف، أعتقد أنه حتى لو استخدموا للبلغم بمجرد ما يستخدم الكوداين أو الديكستروميثورفان وقفنا السعال، إذا منعنا إخراج البلغم، مما أدى إلى تراكم البلغم وصعوبة التنفس لدى مريض السعال البرودكتيف أو السعال المنتج للبلغم، وهذه ملاحظة يجب على الجميع تداركها. لو بنلاحظ أغلب التركيبات تحتوي على كلورفينرمين، ديكستروميثورفان والفينايلفرين كمضاد للاحتقان. الديكستروميثورفان مثبط للسعال، الكلورفينرمين مضاد للتحسس، إذن هذا يكون للسعال الجاف. لو بنلاحظ التوسيفين هذا موجود في عدة صيدليات، بنلاحظ تركيبته انه كوداين. اول ما نلقى الكوداين نعرف للسعال الجاف، كلورفينرمين للتحسس، جليسرايل جويكوليت هو الاسم الثاني للجويفنزين، هو نفس الاسم ملاحظة. سترات طبعا طارد للبلغم، سترات البوتاسيوم بنزوات الصوديوم طارد للبلغم. خلاصة الليكوريس او العرق السوس السائلة هذه بتكون طاردة للبلغم ومستخدم للسعال كمستحضر نباتي. التوسيلار عندنا صنف مشهور من زمان، يعني صنف مشهور جدا لشركة القاهرة. لو بنلاحظ مكتوب في الباكت طارد للبلغم ومثبط للسعال. احنا تكلمنا على هذا الموضوع، انه ما دام لقينا مهدئ للسعال انسى ملطف وطارد للبلغم، لانه بيكون مهدئ للسعال في حالة وجود الديكستروميثورفان، هذه المادة التي تكلمنا عنها، ومع الكلورفينرمين، الإفيدرين موسع للشعب الهوائية، والجويفنزين طارد للبلغم. التوسكان نفس تركيبة التوسيلار ونفس تركيبة بعض الأصناف مليان في هذه التركيبة. جويفنزين، إفيدرين موسع للشعب، ديكستروميثورفان مثبط للسعال. الديفنهيدرامين، لاحظ الديفنهيدرامين هو مادة مضادة للتحسس وفي نفس الوقت يستخدم كمثبط للسعال، إذن لديه آليتين للعمل. في منتج الكسكوبين، هذا نسكابين مثبط للسعال، والكلورفينرمين والأمونيوم كلورايد والصوديوم ستريت. طبعا الأمونيوم والصوديوم ستريت والأمونيوم كلورايد طارد للبلغم. الكلورفينرمين احنا تكلمنا عنه انه مهدئ للسعال التحسسي او مضاد للحساسية اثناء شرب السعال. وما دام لقينا النسكابين اذا حيكون هذا للسعال الجاف. سينكومين والسينكود والسينكاف ساينكاف او في دراي كود، هذه اصناف كثيره تحتوي على البوتاميريت، هذا مثبط للسعال. طبعا هو خالي من السكر، بيستخدم موجود في السوق شراب سعال وقطر، وعلى شكل في بعض الاحيان نلقاه على شكل اقراص. لو بنلاحظ التوكسيل هو عباره عن ديكستروميثورفان اذا للسعال الجاف. اوكسيميمازين هذه ماده للسعال التحسسي مضاد للحساسية. الصوديوم مزويت للبلغم، إذا بيكون للسعال مع التحسسي ومع وجود البلغم. البيفيد زي ما نعرف كلنا أنه 3 أنواع للسعال البلغم مع السودو إفيدرين. لو بنلاحظ تركيبته تريبلوريدين والسودو إفيدرين والجويبنزين. السودو إفيدرين تريبلوريدين والسودو إفيدرين موجودة. لو نلاحظ الأكتيفيد أول ما أضافوا الجويبنزين إذا طلع طارد للبلغم. نفس المواد التريبلوريدين، طبعا الاكتيفيد مادة من زمان. لو بتلاحظ هذا المادتين بدون سودوفيدرين للاحتقان، تريبلوريدين للتحسس او مضاد للحساسية. لو بنلاحظ هذا للكلير بلوكت اند راني نوز للزكام فقط بدون السعال. اذا اضافوا عليها الديكستروميثورفان وسموه دي اذا بيكون للسعال الجاف.
هذا التوسينيل من شركة يودكو موجود للأطفال وللكبار، بس خفضوا التراكيز نفس تركيبة التوسيلار والتوسكان. لو بنلاحظ في هذا للأطفال مناسب من سن 2 إلى 6 سنوات، وفي معانا الكبار من 6 سنوات وما فوق. ندخل على التركيبات. إذن كل ما سبق بيكون مضاد للسعال الجاف. الآن ندخل على التركيبات العشبية. لضيق الوقت ما عنسش نطول في التركيبات العشبية، لكن اعرف إنه التركيبات العشبية بتكون آمنة في حالة الضغط والسكري والحوامل والأطفال. في ناس بيحببوها، إضافة إلى وجود العسل والمواد المساعدة على طرد وتسهيل البلغم وتهدئة السعال. العسل ممتاز، البروبولسيف هذا لو بنلاحظ فيه غذاء ملكة النحل، في مادة مواد ممتازة منها لو بنلاحظ التركيبة هني عسل، ومنتجات المنثول طبعا الزعتر والثايم الزعتر والمنثول النعناع. هذه أشياء يعني بتلطف، وبتكون الزعتر ممتاز للسعال بشكل عام. وفي معه يعني تركيبة داعمة للمناعة. والأسيرولا هذا يعني نبتة مصدر لفيتامين سي، هذا بيكون ممتاز للسعال بشكل عام. لو بنلاحظ البرونكيل هذا عبارة عن توليفة لعلاج السعال، وبتكون فيها عرق السوس والزعتر واليانسون والشمر. تركيبة نباتية ممكن نستخدمها في حالة السعال الجاف والسعال البلغم. البروسبان لو كلنا نعرفه، طبعا الشركة الألمانية الذي هو نفس الايفكس، خلاصة أوراق البلاب أو الاي في ليف سيرب ويجي قطر. هذا منتج آمن جدا للأطفال وللكبار، لمريض الضغط ومريض السكر، لأنه خالي من السكر أغلبها. بس بنلاحظ للحوامل أنه ما بيحببش واحد يستخدمه للحوامل، لأنه بيأثر على أعتقد واحد من الهرمونات، يا إما الأستروجين أو البروجسترون. لذلك بنحبب الأنواع الثانية مثل الجوافة والكوفول هذا الذي بتشوفوه. في معنا منتج للسينا دراي وسينا ويت، هذا الواحد للسعال الجاف واحد للبلغم. والكروكس هذه منتجات نباتية ممتازة. الكوفلت ممتاز حتى إذا في حمل، مناسب. السكر أعتقد في السكر ما بيناسبش. الأنثامكس عبارة عن أعشاب مستخدم للأطفال، في نوعين تحت 2 وفوق 2، ممتاز للأطفال. البرونكوميد نفس الشيء، نفس البرونشيكم. والميلور نفس الميروزم، الميلور للسعال الجاف والبرونكوميد للسعال البلغم. طبعا الشركات الألمانية غير موجودة، هذه عبارة عن شركات يمنية نفس التركيبة. الآن كملنا المنتجات العشبية أو بعض المنتجات العشبية. ننتقل للطارد للبلغم. طبعا طارد للبلغم معناها بيسهل تفكيك البلغم ليسهل خروجه. لو بنلاحظ البيسول البرومهكسين هو بيتحول في الجسم إلى أمبروكسول. هذه المادتين ممتازة للبلغم وكطارد للمذيب للبلغم. طبعا الامبروكسول الميوكوسولفون تبع شركة بوهرينجر انجلهايم، وهذا الشركة اليمنية. البيسولفون نفس الشركة، موجود سولفين وموجود بيسول شركة سبا فرما، وهذه شركة أتكو تبع الوكيل الورافي. طبعا هذه ممتازة وبيجي منها قطرات وبيجي منها شراب. التوسفين حذفوا منها الكودايين وخلوه للسعال البلغم، وهذا الأفضل لأنه بلغم وجاف ما يمشيش الحال. إذن بيكون هذا للسعال البلغم، والأحمر الذي مع الكودايين للسعال الجاف. كالميكس هذا منتج للسعال البلغم لأنه يحتوي على الديفينهيدرامين زي ما قلنا، مضاد للتحسس ومثبط للسعال بشكل خفيف، لذلك يستخدم للبلغم. كلورايد الأمونيوم وسترات الصوديوم، ما قلناش للسعال الجاف، بس ينفع شوية للسعال الجاف نظرا لوجود الدايفينهيدرامين. الأمبريكس هو عبارة عن أمبروكسول نفس البيسول والبيسولفون. في شركة شفاكو معها شابينيل، لو بنلاحظ تركيبته بيكون أمونيوم كلورايد ومنثول والدايفينهيدرامين نفس تركيبة الكالميكس. يوتكومين نفس تركيبة الشابينيل، بس في شركة يوتكو عملت لنا شراب والكبار وأطفال، بحيث أنه إذا معنا أطفال من 2 إلى 6 سنوات بيكون البرتغالي، والأخضر للكبار حسب الجرعة وحسب الاستعمال. الإيزيلين هذا منتج من زمان موجود في السوق، طبعا قديم جدا، يحتوي على الديفينهيدرامين والأمونيوم كلورايد والصوديوم ستريت نفس الكالميكس والشابينيل. إذا كالميكس وشابينيل والإيزيلين هو نفس التركيبة، يستخدم للسعال البلغم. طبعا الموكينيل نفس تركيبة الأمبريكس والأمبروكس الذي هو سبا فرما وشركة الدولية، كلها تستخدم. في منها طبعا قطرات، بيكون القطر
وفي منها شراب وفي منها أقراص، بحيث أنه طارد للبلغم. إذا تأكدنا إذا هو طارد للبلغم بيكون في هذا الأساس. الآن ندخل، كملنا أصناف البلغم، ندخل في الذي هي طارد للبلغم موسع للشعب الهوائية. طبعا في ناس عندهم برونكيال أزمة أو كوبد بيستخدموا منتجات يحتاجوا برونكو دايليتور إلى جانب طارد للبلغم مما يسهل التنفس. لو بتلاحظوا هذا من زمان الفاركولين يحتوي على شركة فاركو سلبيوتامول برونكو دايليتور والأمونيوم كلورايد طارد للبلغم. إذا بيسهل خروج البلغم ويوسع الشعب الهوائية لمرضى الكتمة أو ضيق التنفس أو الكوبد COPD. نلاحظ هذه شركة هندية ريفبرا تبع هيلثي فارما، امبروكسول جويفنزين تربيوتالين منثول. طبعا يا اما نضيف تربيوتالين يا اما نضيف السلبيوتامول كموسع للشعب، جويفنزين طارد للبلغم، منثول ملطف، امبروكسول مذيب للبلغم. اذا بيكون ممتاز في حالة صعوبة التنفس مع وجود بلغم. نفس التركيبة للأسكوريل، هذا صنف من جلين مارك، شركة قديمة جدا. نفس تركيبة بس بدل ما هو امبروكسول في الشيست كوف هنا بيكون برومهيكسين. طبعا البرومهيكسين برودراك يتحول الى امبروكسول في الجسم. في شركة اسمها شركة العابد الوكيل اسمها ألفا، هذا من زمان. لو بنلاحظ التركيبة برونكو دايليتور وكف سبرسنت اند فور برونكيال أزمة، تربيوتالين برومهيكسين منثول جويفنزين. إذا طارد للبلغم موسع للشعب الهوائية. هذه أهم ما موجود في السوق من منتجات طارد للبلغم موسع للشعب الهوائية. طبعا في أقراص إذا المريض ما يحبش إنه يشرب شراب، إما نجيب له برونكوروس مثلا، هذه شركة روسية، أمبروكسول أقراص أو أمبروكس، أو إذا كان السعال جاف في السوق توسيلار. التوسيلر هذا مثبط للسعال، بس حذار إنه يصرف. في ناس بيستخدمه كإدمان اللي يستخدم عدة أقراص 5-6 أقراص، لذلك نصرفه بحذر في حالة التأكد من أن المريض يستخدمه للسعال الجاف. كذلك هذه الشركة الأكسل الماليزية برومهيكسين أقراص. في معانا البروسبان، طبعا نسينا ما نجيب الشراب، هذا منتج ألماني، خلاصة أوراق اللبلاب أو الأي في ليف دراي إكستراكت. يوجد منه على شكل قطرات للرضع وشراب للكبار وفوار وتحاميل. فوار للذي ما يحتاجوش الشراب أو ما بيستسيغوش الشراب، وفي تحاميل حتى للذي ما بيستطيعش إنه يكون عن طريق الفم. منتج ممتاز. طبعا في حالة الشديدة أو في حالة العناية المركزة أو في حالات الكوما أو في الحالات الذي رقود ممكن نستخدم الأسيتال سيستين كمنتج ممتاز. في حالة الانجكشن يكون ممتاز جدا، ويخلط مع المغذية ويستخدم عدة مرات إذا عندنا شيست انفكشن أو في حالة الكورونا أو مثلا كوبد أو مرض كرونيك أو أكيوت، فبنستخدم الأسيتالسيستين على شكل حقن في حالة الإصابات الحادة أو الشديدة. طبعا الأطفال من الولادة وما فوق بنحبب الميني جوافة، لأنه في خلاصة الحبة السوداء وخلاصة الجوافة. تركيبة ممتازة وآمن للأطفال. الرضع زيت حبة البركة وزيت الشمار وزيت القرفة، وطبعا خلاصة التوليو وأوراق الجوافة. هذا بيكون خيار ممتاز بالذات للرضع يعني صغيري السن. طبعا الايفكس نفس البروسبان يجي على شكل اي في ليف دراي اكستراكت اورال دروبز للرضع والأطفال تحت 6 شهور أو تحت السنة وما تحت. بيكون خيار ممتاز وآمن للأطفال بالذات المواليد والرضع. طبعا تكلمنا على البروسبان، يجي منه قطرات نفس الايفكس. إذن هذا الايفكس والبروسبان بيكونوا نفس التركيبة. أخيرا أنه ممكن نستخدم للسعال التحسسي ديكساميثازون مع كلورفينرمين. طبعا موجود عدة أصناف من هذا التركيبة، هذا أبيدون أشهرها. طبعا لا نصرف هذا الصنف لمن هب ودب، لأنه فيه ديكساميثازون والكورتيكوستيرويد أعراضه الجانبية شديدة، لذلك وجب الحذر وصرف هذا الصنف للسعال التحسسي ولحالات خاصة وعن طريق إشراف الطبيب. إن شاء الله أكون قد حاولت أني ألم في عجالة، ولو ان احنا زيدنا، احنا قلنا 10 دقائق بس الموضوع يحتاج اكبر. هذه بعض المنتجات، طبعا السوق فيه اكثر من هذه المنتجات، لكن هذه اكثر اصناف موجودة في السوق.
أتمنى أن يكون الاستفادة منها ممتازة. في ملاحظة أخيرة، أنه إذا لقينا يا شباب سؤال فيه طارد للبلغم أو مذيب للبلغم ومهدئ للسعال الجاف، طبعا هيكون مهدئ للسعال الجاف، ونصرف حاجات ميكولايتيك أو اكسبكلنت خاصة بالسعال البلغم. أتمنى أن تكونوا استفدتوا من هذه الخاطرة في عجالة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.